هل ممكن بقى نشوف مدرسة الفن والهندسة من تاني؟ ليه لا؟ السلام عليكم واهلا بيكم في حلقة جديدة. اسمي علاء محمد. لو اول مرة بتشوفني اعمل سبسكرايب وفولو القناة وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد، ويلا نبدأ. الزمالك النهارده بيفوز على الداخلية بهدف احرزه عمر جابر في الدقيقة 82. الشوط الاول انتهى بالتعادل السلبي 0-0 مع استحواذ كبير لنادي الزمالك بس من غير فاعلية على المرمى. وفي الشوط الثاني ومع تغييرات جوميز المدير الفني للزمالك بيقدر لاعبي الزمالك احراز هدف الفوز عن طريق البديل عمر جابر. في البداية هارد لك لفريق الداخلية اللي لعب النهاردة بكل واقعية وكان ممكن يخرج بنقطة، بس عمر جابر كان ليه رأي تاني. نروح بقى لنادي الزمالك. المدير الفني جوميز لا عنده حاجات كتير لسه هيقدمها. البداية بتاعته مبشرة، وطبعا ده مش تقييم ولا حكم عليه، لا لسه في ماتشات كبيرة هيظهر فيها اذا كان فعلا مدير فني كبير ولا لا. واقرب الماتشات دي طبعا الجمعة الجاية مع النادي الاهلي في نهائي الكاس. بس زي ما قلنا الراجل بدايته مبشرة، اتعادل مع الاسماعيلي وكسب بره ارضه في الكونفدرالية، والنهارده بيكسب الداخلية في الدوري. ومبدئيا من الاداء اللي بنشوفه الراجل بيحب يستحوذ على الكرة بشكل كبير وبيحب يلعب كرة على الارض، وكمان في الحالة الدفاعية اقرب واحد للكرة بيدافع حتى ولو المهاجم، وما بيسيبش الكرة للخصم وقت كبير، وتعليماته واضحة للعيبة انهم يسترجعوا الكرة على طول. انا من رأيي الزمالك محتاج تدعيمات تاني، بس ده مش هيظهر غير في نهاية الموسم. بس اللي الزمالك محتاجه فعلا بشكل كبير مهاجم قناص، وده علشان يقدر يترجم الاستحواذ والفرص لاهداف. وانا بقول ان الزمالك لازم يصبر على جوميز، وبعدين هو لسه بيجرب كمان لحد ما يوصل للتشكيل الامثل. الف مبروك لنادي الزمالك، فوز مهم. تنساش تعمل لايك للحلقة وسبسكرايب وفولو القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. سلام.